صباح الخير والربح، صباح الورد والياسمين. J'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكون ça va، ان شاء الله راكم gardez le moral malgré tout وتهلاو في روحكم، c'est important. هاي ليك la bavette تاعي، parce que كاين ناس يقول لكم علاه ماكيش دايرة ال bavette واني وحدي. Donc voilà, c'est tout, c'est tout. Prenez soin de vous et soyez positifs. Surtout, surtout, surtout soyez positifs. شدة وتزول باذن الله. ماشي هذه حاجة ما جازتش علينا وهذه حاجة normale، باذن الله كل شيء يجوز، ربي يتلطف برك. Allez, je vous embrasse. هذا كنت نسمع في la radio، جاب واحد ال médecin يهضر على l'alimentation، على التغذية في هاد les moments تاع الكوفيد. Donc لازم تتهلاو في الماكلة تاعكم، لازم تاكلوا بزاف عفايس اللي فيهم les oméga 3، تشربوا du zinc، تشربوا des fortifiants، تقوي المناعة ديالكم. Les oméga 3 علاش؟ على حساب واش قال الطبيب، les oméga 3 قال لهم c'est un excellent anti-inflammatoire. وعلى باليش واحد الكلمة قالها، de toute façon je suis pas médecin، mais قال لك les oméga 3 مهمين جدا في هاد la période. Donc اشرو les oméga 3، اشرو du zinc، اشرو des compléments alimentaires. انا la dernière fois شفتو هذاك اللي هضرت لكم عليه تاع البروبوليس، شريتو راني نشربو، يجي صفر هكا، حطيته لكم خطره نسيت اسمه. المهم تهلاو في روحكم. دوك انا دوك ال confinement راهو 20. Essayez de profiter بهذاك ال moment اللي نكونوا فيه confinés، ديروا sport، كولوا حاجة مليحة، شوفوا كاش. Il faut pas rester في هذيك القوقعة تاع الكوفيد وفيسبوك وانستغرام، وهذا مات وهذاك مات وهذا مات، ومن بعد يولي n'importe quel واحد مات يقولوا parce que الكوفيد، ومن بعد تبان باللي مات. مات الموت، يقدر يموت الانسان ماشي غير بالكوفيد. Donc باش تقعدوا، اللي يقعد الواحد par exemple تتعشاو تحكموا تليفون، هاو الفيسبوك، هذا مات، هذا مات، هذا مات، هذا مرض، هذا ما لقاش، هذا هذا هذا. Surtout اللي ما يقدر يدير والو. Donc اللي يقدر يعاون c'est bien، يشوف وين كاين ناس مخصوصة يعاونها، وين كاين ناس اللي ما يقدر يدير لهم والو، علاش هو يشوف ويمرض في روحه ويزيد ينقص المناعة تاع روحه؟ Je préfère profiter تاكلوا حاجة مليحة، profitez تطيبوا، ديروا sport، حبوا بعضاكم، استغفروا، صلوا، قراو القران، ديروا la musique، اللي يحب يرسم يرسم، ديروا حاجة تخرجكم من هاد، تخرجنا enfin كاع كيما رانا. Mais لازم كل واحد فينا il travaille شغل حتى الضحكة، الانسان ولا ما يقدرش شغل حب يحرم روحو من الضحكة. مادام on respire كاين l'espoir. On respire، respirer. واني خفت نمرض ونموت، معليش كي نمرض بالك نقدر نخاف نموت parce que راني مريضه، mais ما نقدرش مازالني respirer، il y a toujours de l'espoir. كاين ناس، كل حاجة بيدينا. Visite في les hôpitaux ملي كنت في l'université، des enfants مساكن cancéreux اللي في عمرهم 5 6 مساكن بال cancer وما عندهمش les perfusions، تلقاه يضحك في وجهك. تلقى الانسان هذاك الطفل يعطيك درس، درس في الصبر ودرس في الامل، وصح كاين l'espoir. نعاودو نولو، ما تصرالناش حاجة لا ما كانتش مكتوبة علينا، بالكوفيد ولا بلا الكوفيد. قبل الكوفيد كاع jamais مات واحد صغير، بلا ال cancer، بلا الكوفيد، بلا والو، jamais مات واحد صغير، jamais مات واحد عريس، jamais ماتت وحده enceinte. كانت تصرا دائما بكري، كانت تصرا بها وبلا بالكوفيد ولا بلا الكوفيد. Ça veut dire كلش في دين ربي سبحانه، وحنا ملي حطينا يد، ملي فتحنا عينينا في هاد الدنيا، على بالنا باللي à n'importe quel moment تقدر تصرى لنا n'importe quelle حاجة، parce que حنا مسلمين، واش c'est-à-dire زدنا وكبرنا في الفطرة تاعنا على بالنا باللي à n'importe quel moment نقدروا نموتوا. علاش يقول لك اعمل لدنياك كانك تعيش ابدا واعمل لاخرتك كانك تموت غدا؟ واش معناتها كانك تعيش ابدا؟ Donc انا مادامني عايشه ندير كلش كي شغل jamais راح نموت، وندير كلش en même temps، par exemple من صلاتي، من ندير الخير وهذيك كي شغل راني راح نموت غدوه صباح. Ça veut dire هكا، ça veut dire الانسان ما يقعدش متشائم وما يقعدش يدير l'angoisse لروحو، وكل حاجة كل حاجة كل حاجة كل حاجة تجوز باذن الله. Désolée طولت عليكم. J'aimerais يا ربي يا ربي كل واحد فيكم يكون برك واعي ويتهلا في روحه، c'est tout.